هادو دي بالون. هادي سي دي بالون. هاديك تاع هابي بيرثداي كاتبين فيها كاع هابي بيرثداي. عندنا تاع سان فالونتين لوف. جي ريفيون كلشي روج نبدو شويه ديكور. هادو ما يحبسو يبغوا فوق دايرينها كاع. وعندنا لي ديغيزمون هادي نسينا ما حكيناش عليها. لي ديغيزمون بلي تام دوك الدراري رانا مهبلينهم بال من لوف من سنيها هما سي دي بالون بلي تام. كيما راكم تشوفوا فيهم هكا كونفا بها هما. فيها ميك كبير تاع صغيره. كاين بنات وكاين ولاد. هادو لي بالون كبار تاع 40 كيما اللي شفنا هذيك كيما هذاك الار صاير. عندنا الكبيره وعندنا اللي تحتها والصغيره كاع. الصغيره كاع 18. من هاد لو ا من هاد لو ا 18 هذا صغير. هذا الصغير كاع والاخر الكبير 40 قلتي. وعندنا ثانيه بلا فابي بلي شيف ولا هادو لا هنا لتحت اش هما لا هادو سي الاخر جو ليميير يشعلوا. صح يدو فوق لي طابل هكا باش يشعلوا بهم. عندنا هذوك وعندنا اللي جايك الخيط فيها ديماس. عندنا لي زومبو ثاني كي راها كمل هذا يشعل فيها. هادو من ثاني سي دي بالون ثاني بلاتان تاع ميكي. هادو ملي حتى لهنا كاع. هادي هادو وهذا الغيو هنا كاع سبيسيالمون بوغ لي بالون اي ديغيزمون. اسيت بلو سيرفيت ولا هذا عندنا لي زاسيت وعندنا. الو وي صباح الخير. واش راك صافا لاباس؟ هادي اسيت بلو سيرفيت يبغوا يديروا فيها لي غاطو ولا داكور. شوفي فيهم روز وبلو اسيت منا وسيرفيت منا. واللي يبغي يدي دي سيرفيت انديفيديوال بلا لي زاسيت. هادو تاع طونجي اللي راهم درنا بيهم حاله هاد العام. واه شابين هادو. شفتهم فلاوي. عندنا في الغوز وبلو. عندنا ثاني هذا اللي جاي بومبي. باسكو ميم هذا ما خادمينهم سور كوموند فيهم الغوز ديكوراسيون ولا فلا كيكون عارض كونتيتي قليله بصح كيكون واحد بزاف 3 4 بيرسون يدير هكا بصح واحد يكون 9 10 قديش بزاف. سي بون جو منا. هادو لي سيرفيات كاع بيهم بلا هادو بلاش وهادوك بيهم بلا داكور. هذا ثاني اسيت شبكه تاع لي غاطو. اسمها هذا كاع يطيح ما يتكسر ما والو يقعد كيما راه كيما راه. منا من قلتي كاين غير بلو. عجبها سانسيرمون عجبها. وعندنا منا لي غوبلي ثاني روز بلو بليتان. داكور. سي دي غوبلي ثاني بليتان. وهادو يجوا في لي سيرفيات قلتي. يجي في لي سيرفيات كل واحد واش يبغي يديكور بهم لي لونزي تاع لي زونفون الفراش تاعه قشه هكا يبغوا يديروا له دي بتيت نو. ميم هادو عندنا يديروهم عند الباب تاع لي شومبر. عندنا ثاني في الروز وعندنا وفي البلو. ها هما اللي نشوف فيهم. هادو تاع لي بالون. هادو منا لي بالون. لي بالون ثاني بلاتان بنت ولد. سي بون. ميم عندنا بابي كريبون شومان دو طاب. عندنا ثاني شومان دو طاب في بلو وغوز يديرو ديكوراسيون في لي طابل باش يديرو الشم يديرو الشم بيه ويديرو ثاني تشوي. كاين كاع ميم عندنا تحت مدام دي بالون في الغوز وبلو ثاني بلانو. واحد اسمه محمد ولا ولد ولا اي نقوا لي بالون باش يعلقهم هكا في لاشوم تاع العظام. وهادو سامارش مع لي بواط كيما هكا. لي بواط سما اوبليجي كليون دي فوا كيدي 20 بواط ولا 30 بواط نوايو عليه. كاين اللي يبغي وكاين سا ديبو على حساب لو كليون. هادو ثاني الكوير ثاني في الروز والبلو. وهادو هذا التيول تاع بيبي. كاين غوز كاين بلو كاين بلون. ثاني تاع الكاب. شوفوا هذا فيه ديسان تاع بيبي. وها هما لا بيبي راهم يبانو في البلو يبانو. ها هما لا في البلو يبانو بلي فيهم بيبي. بوجي اشون. هذا بورت فيريرو. واه نشوف فيه جديد. هذا موديل شباب. انا
دايرين فيه ديكوراسيون تاع الفيغيرو باش الكليو تكون عندها ايدي. وهادو وهاد الجهه اللي منا دايرين غير التول. تما التول عندنا من الصغير حتى الكبيره كل تاع لي كاطو. هادو لي بورت دراجي، هاد لي كيت تاع مارياج، لي كوطو كلشي هادي بوقاله، ومنها ريبون تاع استراس باش يديرو بيه ديكوراسيون تاع لي بياس مونطي. هادوك الفوق هذوك مادام تشيل يجيطول على حساب لي بوط تاع مارياج دوك نوري لك واحد لي موديل يجيطول يبغيو يديرو فيهم تشيل باش يديرو بهم ديكوراسيون. عندنا هذاك الفانوس كبيره يديرو فيها تاني لي دراجي. من هذا الشيء تاع مارياج يجيو فيهم لي فلور وكلشي باش يديرو بهم عندنا هادو تاني كموسات باش يديرو فيهم لي دراجي وكيدي فيه الحنه العزاز يجو كيما هكاك بصح ان اوتر موديل. فوالا كيما جايين هكاك كاين الكبار وكاين الصغار. وها هو ثاني منا عندنا تشيل بلي كولور. هذا تصادق مادام يديرهم في لي فاليز يديروهم كل واحد يغلفوا بهم لي لوزي. ميم عندنا لي دراجي تاع مارياج ثاني فيهم دي فلور هاهما وينه كيما هذوك تاع بيبي بصح هما مارياج. فوالا هما شغله تاع مارياج فيهم لي فلور. هادو لا دابا كونتي فيه بزاف شي قدهم. منا عندنا هادو باش يديرو فيهم الحنه ولا العروس دير فيه لي بيجو تاعها كاين كاين هذا عندنا ميم هذا هذا شباب هادو منا كاع لي منا دايرين لي بلا. هادو شحال لا عندنا هادو شبوبه باش يديروها في لي سيرفيات تاع ديكوراسيون كاع لي كولور وكاع لي كاع لي موديل كولور كاع نغيروا لك ناخذ سيرفيات وزو حنا نخدموهم بصح شا ولا كيقول لك بزاف كنقامع لي 85 فيها 40 بياس. دي فوا نغير لك نقول لها هاكا نخدموهم هاكا باغي تجي كيماكش باغي دير سا ديبو كل واحد واش يبغي يدير. لا عندنا لي بلا كاط عندنا لي زاسيت في الارجون والدوري هادو يتبلعوا. هادو مادام سي دي كونف هادو الحاجه يتبلعوا. ولا هنا نخلوها يجيهم شوكولا ولا لي كاطو ولا كل واحد شي. عندنا هذا تاع داك يبغي يروح يخطب ولا من يدير لارجون تاعه من يدير كتاب الله كيما كاش كيما واحد باغي ياخذ كيما كتاب ربي شابين فيهم ثاني كاع لي كولور. عندنا في البلون في البيج وفي المارون. عندنا هذا تاع الشوكولا هذا سبيسيال الشوكولا. عندنا ثاني في البيج والمارون والبلون. عندنا ثاني هذا نباعو دو بياس عندنا فيه الكبير وفيه الصغير. شباب باغ هذا الكاطو ولا لي دات فوري وهذا بور الحلوى ولا لي بونبون ولا كل واحد واش يبغي يدير. فيه زوج تاع لي موديل. ثاني فيه البلون فيه البيج فيه المارون فيه التاك. عندنا هكا صغيرين ثاني بصح الصغار فيه وحده. الصغار فيه نجمي مام تدي من هادو ديري ثلاثه. فوالا عندنا هادو لي بواط بليتيم شانيل جوفنتي وي فيتون فيرزاتشي زعما تاني كيما يبيعو لي تيم يديرو فيهم لي كادو ولا لي بارفان. عندنا هادو نخدمو بهم مع لي مارياج دي فوا يديرو فيهم الكاطو. فوالا كاطو نامبيمو هنا لو نون تاع العريس والعروسه هنا في بلاصه ميديو 1000 مبروك يفوت 4 ولا 5 الحلوى كيما لي بواط هادوك جراب. مي هذا عندنا منا هادو سي دي بورت سيرفييت. وهادو سي مادام سي دي بورت سيرفييت يديرو فيهم لي سيرفييت ديكوراسيون. صح يدخلوا هنا نورمالمون. فوالا يدخلوا هنايا تجيك شغل بوبي ولابسه اون روب. هاهما اسيت كامل هي شفنا غير في الغوز. شفنا في الغوز وبلو هنا كاين باش نقسمو ما بيناتهم كو مارياج على هذيك. على هذيك نبغيو نقسمو. هادو لي زاسيت تاع فيات مونطي هذا من اللي هادو ثاني كاع لي طلا. هذا كبير شباب هذا كبير يديرو فيه لي كاطو فيه دو كولور ولا 3 كولور. فيه التاك وفيه المارون فيه البيج. عندنا ثاني هادي بورت كويير كيبغيو يديرو فيها لي فلور.
عندنا ثاني مدام هادو يدوهم في الباب تاع لا شومبر ولا في لي فاليز في الفريش. عندنا هذا الموديل. عندنا ثاني هكا. ما يزيد خرجونا صح قليل. شابي. عندنا ثاني هادو. هذيك فيها زوج. فيها الغوج. ومنا عندنا لي منا فيها هادو سيدي. منا دي بوجي. بوجي اطا. انيفرسير ولا كاين دي فو مي بوش يديرو دي تيم تاع لي زونفون ميم الكبار. حنا عندنا يديرو لي زانيفرسير ماشي غير الصغار. عندنا هذا تول جبناه جديد يديرو به ديكوراسيون تاع لي شيز واه ولا لي طاب تاع مارياج. داكور. ومنا عندنا لي ساكاد. الفو كي يدو لي بوا تاع مارياج يدو ثاني معاهم لي ساكاد. لي ساكاد. منا لي كوير. منا لي كوير. لي كوير مع لي فوق. والفوقه هادي بقاله. بقالات. الفيل. الفيل. نورمالمون سي بون. واه نشوف لي هادو موديل جديد. مصراوش. هادو عندنا تاع الماء عندنا الكبار. هادو سي دي بون سبيسيال. هادو تاع لي كادو. كيما هادي عندنا تاع لي فلور عندك كيتنحل. ها هي هنا مبلعه عندك هنا كيتنحل. تكون مبلعه صغيره كيما هكا. فوالا كيتنحل تولي هكا. ايوا تنحل تولي هكا. تولي هكا. هادو هادوك شفتها محمد ورينا كيفاش. لي فلور من الفوق. عايشين ندور هنا باش يديروا لي بيجو ولا يديروا لارجون لغايه العروس ولا هادي تنحل. شافه هادي عجبتني. فيها دي كولور. فيها الغوز بلون عندنا ثاني هذا الموديل. كاين هذا لا ميم شوز بصح نوتر عندنا موديل. الفوق ثاني فولغون كبار. عندنا من الكبيره حتى للصغيره. شابين. عندنا هذه ثاني سبيسيال لي فلور ثاني تنحل. ها هي ولا اسمها سبيسيالمون فلور هادي. يديرو فيها الفلور. سي ديبو كيدير فيها لي فلور شوكولا لي كل واحد وش يبغي زعما يدير فيها. ماشي كاين بلون روج. كاين بلون روج وهذه وهذا. عندنا منا فوق ثاني ها تاع لي فلور. عندك هذوك الكبار باش يجيو لي كور وهذيك هذيك كاع لي فلور. عندنا هذوك فوق تاع بلاستيك ثاني فيهم لي كولور فيهم لي موديل يديرو فيهم. عندنا لي بواط كاطو. منا عندنا لي بواط كاطو. شابين بزاف عجبوني. شوفوا هنا نوري لكم هاي بشويه. شوفوا هنا نعاودو لكم. شوفوا ما غير ما يبانوش غاية ما هما توب دي توب لا كلاس والله عجبوني. هنا ما وريتلكمش من مرتاح. صاير نورمالمون منا صاير نبداو هكا. منا هادو عندنا لي بوط تاع لي كاط. كاين لي بوط حنا عندنا تاع لي كاط ونخدمهم سيغ كوموند. كيما هادو باغ اكزومبل تخدم صاغي نخدموها فيغ. هاد الفيغ هكا. لا هادي الفيغ تخدم صاغي. فيها لا بواط كاطو فيها بواط دراجي فيها سوطاس فيها تاع الماء فيها بقاله فيها ساكادو فيها كلش نبيعوها فيغ. وفي اجي نخدموهم سيغ كوموند. ومن هادو لي بواط اللي عندنا ديسپونيبل عندنا داخل ديبو. صدق على حسب شاولا كونتيتي نبيعو غير بال50. ايه هادو عندنا ما كانش 50 المهم فوق 50. من 50 تطلع. هذه هي اللي كنت تقولي لي عليها. هذه هي اللي كنت نقول لك عليها فيغ. هي وهاد الثلاث. داكور. من هادو كاع هادو الطاجين نخدمهم سيغ كوموند. هادو اللي شفناهم ملي فوالا شاولا هادو جايين بومبي. لو ماركيتي الاخر شفنا شويه هاود هذا شاولا هذا جاي بومبي. واش عندنا من اللي هادي لي ساكادو ديكوراسيون. عندنا لي بوط طوال.
لي ساك هادو عندنا هادو ثاني لي بوط نخدموهم سيغ كومون، دو كاع نخدموهم سيغ كومون. هاد الجيب سبيسيال دايرينها سيغ كومون. شوفوا هنايا ما منا فيها عندنا لي ما بوجي، عندنا لي بوجي من الصغيرة حتى الكبير. هادي شو هاد منا هاد سبيسيال غير لي بوجي. لي بوجي عندنا هاد كاين تاع الحنة فيه كلشي، الشماع، كيسان، مخدة، طاجي باش يديرو الحنة، هادي اليد، السكر القالب، ما كلشي، المخدة، سما اي حاجة يسحقوها فيه يقوها باش تنسي. كاين هكاك في هاد الموديل يعني ارجون هذا دوغي، كاين ثاني دوغي هكاك بلي فونسي. كل واحد وشي يبغي يدير. جو بريفير هذاك الاول اللي هو شباب وعاشبه. قولي لي انت كلشي عاجبك. شوفوا منا هذيك اللوزي فيها لي بونبون ولا لي تيج دراجي ولا تا ديكوراسيون. منا تالي دايرين لي بوج. هادي واه هادي اللي كنت نقول لك عليها اكواريوم. واه اكواريوم. ويديو فيها الماء ويديو فيها لي فلور. غادي كي تدخلي في لاباج انا غادي تشوفي السيستم كيفاش ومن بعد ان شاء الله نحط لو لين. نجي ديالك الفوق ونكمل مع المدام ونجي. صاي كملنا. هما اللي بيجينا سير نجيب نور هنايا باسكو مازال ما هادو لي بواط كنت نقول لك سيغ كوموند، وهادوك لي بواط بلاستيك تاع لي فلور. سير. مرحبا بكم في المكازا تاعنا ماي بارتي. دونك فوالا هذا هو المغازان اللي شفناه ماي بارتي، جاي في بوين دو جور اون فاس لا كلينيك ماتيرنيتي. نجمه وتهودي شويه افون ما توصلي للرومبون، دوك من بعد في لافان تاع الفيديو نوري لكم. هنا رانا في بوين دو جور ياك، دوك نوري لكم وين جاي لو ماغازان غير باش تعرفوا وين او جوست. ها ولا هنا وين كنت نصور لكم.